هات سله، هات نحو هذا محد. السلام عليكم زبائننا الكرام، متتبعينا متتبعين صفحة بازار الأميرات رقم 2. جبنا لكم بضاعة بسم الله ما شاء الله. اليوم راح ندير لكم live في طابق الأواني المنزلية. كاين جديد في البلاستيك خيرات ما شاء الله، وكاين جديد في الفخار. بارطاجيونا ال live وجزاكم الله خير. نذير سلام، الله يبارك فيك خويا، ربي يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بكم جنة الريحان. بسم الله بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم خوتي راه كاين سلعة ربي يبارك ما شاء الله، والاسعار في متناول الجميع. بارطاجيونا live وربي يحفظكم ان شاء الله. ما شاء الله ربي يحفظك خويا العزيز، بسم الله ما شاء الله ربي يحفظكم خوتي. المهم راه كاين جديد بقوة ما شاء الله، même الفخار الطاجين راه كاين سلعة ربي يبارك ما شاء الله. les soupières ثاني رانا درنا لكم فيهم promotion، بارطاجيونا ال live برك. جبنا لكم service هكذا ثاني ما شاء الله، كاين خيرات ما شاء الله، بضاعة ربي يبارك. بارطاجيونا ال live ربي يحفظكم ان شاء الله. طاقيو حبابكم، خلوا الناس تشوف، خبروا جوارينكم وخبروا la famille. toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire. كاين ال vase ثاني رانا درنا لكم ال vase promotion اللي كان ب25 راهو اليوم ب20 في بازار الاميرات. بارطاجيو برك. نديرو عليكم السلام، ربي يحفظك خويا، مرحبا بك جنة الريحان. الله يبارك فيكم خوتي وصحة عشاكم. غدوة اني جاية نضرب طلعتكم، مرحبا اهلا وسهلا بك. حانوتكم الله يبارك، سلعة ما شاء الله، ربي يحفظكم خوتي وجزاكم الله خير. طلعونا live برك خوتي باش نبداو نعطوكم واش راه كاين جديد، نعطوكم الاسعار ونعطيكم الحوايج اللي فيهم ال promotion. كاين جديد في البلاستيك قوة ربي يبارك. يسمون طيت السلل هذا، ما كاين سلل هذا ثاني راه مدخلو ما شاء الله. اللهم بلغنا رمضان ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. دوكا نعطوكم الاسعار ونعطوكم كامل واش راه كاين جديد. نبداو من ها، اعطيني الطبق، انا نبداو لهم بالطبق. افتح اروح يا محمد. هيا خفيف ظريف خفيف ظريف خفيف ظريف. جبت هذا مع محمد. كاين هذا من les porte-manger transparent، حاجة باهيه ما شاء الله ربي يبارك فيها، من الكبيرة للصغيره. هذه الكبيرة كامل خوتي دارت ب20,000، حاجة باهيه. افتح تشوف، واحد يدير في يده واحد يفتح. هروح افتح له يوسف. هكذا هذه ال porte-manger كبيرة transparent، حاجة ربي يبارك ما شاء الله، دارت ب20. عطينا الموايه تاعها، عطينا صالح. كاينه هذه خلاص، حطها يوسف وخذي صالح. كاينه هذه ب15,000 ثاني، حاجة باهيه ربي يبارك. عطينا وحده صغيرة. كاينه هذه في الموايه دارت ب15 transparent، حاجة باهيه ما شاء الله، تتغلق بنفس الشيء. هذه الصغيرة تاعها كامل ب10,000، حاجة ما شاء الله ثاني transparent ربي يبارك. راه كاين جديد بقوة ما شاء الله. ايه تتمونطا ثاني، تحبوا تدو من مايه والكبيرة كامل تمونطا. مشكورين ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يعاونكم ان شاء الله. هكذا الكبيرة ب20، الصغيرة ب15. زيد كاين طاس هذا، فتحنا الكيسان تاعو خلاص. زيد كاين طاس هذا، طاس هذا ب6 كيسان، طاس هذا ب6 كيسان 25,000. هاي ليك ما شاء الله، حاجة باهية ما شاء الله، بلاستيك تاعو premier choix. هذا هكذا كيما راه ب6 كيسان تاعو 25,000، وفيه les couleurs. هاوليك les couleurs تاعو quantité كاينة ما شاء الله. هاي كيما راكم تشوفوا طاس ب6 كيسان ب25,000 في بازار الاميرات، مرحبا بكم، ربي يعاونكم ان شاء الله، ربي يفتح عليكم ان شاء الله. جنة الريحان ربي يعاونكم، ربي يحفظك الاخت، جزاك الله خير. زيد هذه كاين، هذه تاع الزيت، هذه هاي الكبيرة تاعها دارت ب 15. عطيني المايه تاعها يوسف. وفيها les couleurs، هم يختلفوا les couleurs. لا كاينه هذه الموايه 12000 تاع الزيت، هذه ثاني راه عاد دخلت صغيرة كامل ب 10000. هاي لك زيت زني يا يوسف. كاين الطبق هذا ثلاثة ب20000، ثلاثة ب20000. هذا ثلاثة ب20000 وفيهم les couleurs تاعهم. هذا ثلاثة ب20000، ثلاثة طبق ب20000 بالمغط تاعهم. زيد زيد واش محمد راح عليها. هذه تاع الحبوب 15000 كبيرة، يختلفوا les couleurs لهنا في المغط تاعهم، يجو transparents يختلفوا les couleurs. كاينه هذه ب 12000 ثاني تاع الحبوب ثاني ما شاء الله، هي عاود دخلت، يختلفوا les couleurs كيما راكم تشوفوا. كاينه الكبيرة تاعها كامل، هاي ليك فيها 3 poches دارت ب20000. زيد هذه صغيرة تاعها ب10000، حاجة باهيه. البلاستيك راه بقوة خاوتي ما شاء الله. زيد كاين هذه تاع القارص، هذه ب10000 هكذا. هاي les couleurs تاعها ما شاء الله ربي يبارك، السومه 10000. زيد افتحنا الطاس هذا. زيد افتحنا ديس. كاينه porte-manger هذه ثاني، غرافه شحال. دوك نعطيكم الاخت دقيقة برك نفوت لكم بهذم بلاستيك ومن بعد نروحوا الفخار. les porte-manger هذم ثلاثة ب25000 كيما راكم تشوفوا. هذه صغيرة كامل، وهذه ال moyenne، وهذه هاي لك من كبيرة للصغيره. ثلاثة ب25000، ثلاثة ب25000. تحتاجوا طابلية كوزينة؟ معليش الاخت جيبي لنا شوانط ونشوفوا. الله يبارك top، ربي يحفظكم ان شاء الله. وين جاي المحل هذا؟ بازار الاميرات. كاين بازار الاميرات رقم 1 وبازار الاميرات رقم 2. مرحبا بكم، حوايج يهبلوا وسومه اروع. مرحبا بك الاخت. قلنا لكم هذا من ثلاثة les porte-manger، هذا ما يتغلقوا لهنا، هاهم ليك ثلاثة ب25000. اسمحني دقيقة برك. هكذا هذا من ثلاثة ب25000. زيد كاين هذا الطاس، هذا في ال transparent طاس ست كيسان تاوعو ب25000. يختلفوا les couleurs في المغط برك، نبغط فيه les couleurs. هذا بارطاجيو لنا ال live خاوتي وجزاكم الله خير. هاهم les couleurs تاعهم، فيهم le bleu ال blanc، حاجة ما شاء الله. اجملنا هذا الاخر. زيد تاع المغارف هذه راه يعاود دخل الثاني ب10000 تاع المغارف، حاجة باهيه 10000. هاي لك فيها les couleurs تاع المغارف هذه 10000. هكذا هاني جيت لي خبر. هكذا ب10000. اعطيني هذوك تشوف. كاين هذا ثاني ب10000 تاع المغارف. هذا ثاني ب10000 وفيهم بزاف les couleurs. نعطيكم حبه حبه باش تعرفوا برك. زيد كاينه هذه ثاني ربعه، هذه شوف فيها ربعه les porte-manger من الكبيرة للصغيره كامل. هكذا 4 ب25، وهذم 3 ب25. وفيهم les couleurs، راهم فيهم les couleurs ما شاء الله. روعه سومه معقول تاع الزواري. مرحبا بك الاخت. عندنا les services تاع حليب وقهوة كانش هكذا. قلنا لكم هذا 4 ب25، هذا 3 ب25. وكاين هذا في ال carré حاجة باهيه ربي يبارك. كيما راكم تشوفوا 45000، 3 ب45000. هكذا من الكبيرة للصغيره، 3 و45,000. ها les couleurs تاعهم راكم، هذم تلقاو فيهم trois pièces من الكبيرة للصغيره، trois pièces ب45,000، trois pièces ب45,000. انف الله يبارك، ديما top، احسن بازار. ربي يفتح عليك الاخت وجزاك الله خير و ça fait plaisir نشوفوا الدعم تاعكم وجزاكم الله خير، ربي يحفظكم ان شاء الله. زيد وراهم تاع les épices، تاع les épices ثاني راهم عاود دخلوا. روح يوسف عندي، روح. هم بالطاجيرة تاعهم تاع les épices هذا، شد لي هكذا صحي. هذم ربعة بالطاجيرة تاعهم 30,000. هام les couleurs تاعهم هكذا، ربعة ب30,000. هذا السعر راك تلقاوه برك في بازار الأميرات. هاليك فيها l'orange ثاني، فيها ال vert pistache، فيها ال bleu، كل واحد واش يحب يخير. l'essentiel هذم بالطاجيرة تاعهم، ربعة بالطاجيرة تاعهم 30,000. زيد كاينه الصغيرة تاعها ثاني، الصغيرة تاعها فيها 5 pièces والطاجيره، 5 pièces والطاجيره هكذا، 5 pièces والطاجيره تاعها. هذه دارت 25,000، الكبيرة تاعها ربعة ب30,000، هذه خمسة ب25,000 وبالطاجيره تاعها. زيد عطينا transparent تاعها، عطينا transparent كبيرة ومن بعدها صغيرة. هذه راك تلقاو فيها المغارف تاعها الداخل بالطاجيرة ثاني 30,000. هذه راه بالطاجيرة تاعها 30,000 وفيها المغارف تاعها. زيدني هذيك transparent. كاينه هكذا ثاني في transparent حاجة باهية وفيها les couleurs، 5 pièces والطاجيرة ب30,000. هكذا نقلشوكم عند حسنا ان شاء الله. كاينه هذه فيها الصغار فيها 5 pièces والكبار فيها 4 pièces وبالطاجيرة تاعها 140,000. هكذا هام les couleurs تاعها ما شاء الله، فيها الروج، فيها ال saumon، فيها ال noir. الطاجيرة الفوقانية تلقاو فيها 5 pièces والتحتانية فيها 4 pièces وبالطاجيرة تاعها دارت 140. زيد تاع les épices كاين بزاف. زيد عطينا هذه محمد، عطينا هذه تحتها ومن بعد نفوتو تاع عطينا الاخرين تحتها. نحي معليش. كاينه هذه ب45,000، هذه يجو فيها 5 pièces ب45,000 بالطاجيره كذلك ما شاء الله. هاي ليك 45,000، يختلفوا les couleurs تاعها. المهم راه كاين موتيفات ما شاء الله. هاي ليك هذه ثانية ما شاء الله، هذه فيها 5 pièces ب45,000. زيدها يوسف، خلي ذوك الرجوع سهل سهل. كاين l'enfrac، هذه l'enfrac زوج ب15,000 تاع les épices، والله تحبوا ديروا فيها سكر ولا عفسه. المهم هكذا زوج ب15,000. عطيني les couleurs محمد نشط الحالة يوسف واش بك هكذا زوج ب15,000. هام les couleurs تاعها، فيها ال bleu ثاني وال vert وال gris وفيها ال blanc هذه تاعها. المهم زوج ب15,000، زوج ب15,000. زيدني يوسف، عطينا هذه. لا هذه غير حبه حبه برك. كاينه هذه ثاني ب7000 en vrac، هذه تجي en vrac. هام les couleurs تاعها ال bleu، فيها l'orange، فيها الروج، فيها نتوما واش تحبوا تخيروا، فيها ال noir، فيها بزاف les couleurs. المهم حبه هذه راهي تجي en vrac، حبه ب7000، حبه ب7000. زيدها يوسف، هاي روح. كاينه هذه تاع البيض ثاني فيها 30 حبه، 30,000. كاينه هذه 15,000 تاع البيض، هذه هاي بالمغط تاعها، افتح هاي بالمغط تاعها هكذا، عاود رجع صحيت هكذا ب15,000، هذه ب30,000 صح. زيد. كاينه تاع les épices، هذه جبناها الخطرة اللي فاتت، مشات لنا ما شاء الله، وراها فيها بزاف les couleurs. هذه دارت ب50,000 تاع les épices، جبنا منها مشات لنا، ربي يبارك ما شاء الله. هم فيهم les couleurs تاعها، فيها 8 pièces بالطاجيره تاعها، 8 pièces بالطاجيره تاعها هكذا. السعر 50,000. زيد كاينه هذه الصفايه، هذه درت ب20,000 هكذا، تصفي هكذا تطبق، رجع هاي والله هكذا تعاود تطبق. زيد هذه 12. كاينه هذه ال porte-manger ثاني 3 pièces 12,000، هذه 12,000. ها les couleurs تاعها ما شاء الله، quantité ثاني كاينه، ربي يبارك ما شاء الله. المهم ثلاثة ب12,000. عطينا هذا تشوف، فتحنا هذه حبة. كاينه هذه ثاني، هاي ليك، هاي كيفاش تجي، تلقاها في l'emballage تاعها لهنا. هكذا ب45,000. زيد زيد ايش؟ فيها pièces. ايه فيها les pièces بزاف. افتح حبه ونعتو لهم les couleurs، ماشي مشكل. خلاص ما حط من بعد تقموها. كاين هكذا ثاني ب10,000، هذه راهي ب10,000. les couleurs فيها ال marron، فيها ال bleu، فيها ال vert. هكذا ب10,000 تاع المغارف الامارات هذو كامل. زيد كاين السلل هذا، السلل هذا ب20,000 كذلك، فيهم les couleurs تاعهم. هاي ليك سله ب20,000، هذا سله ب20,000. زيد يا يوسف اعطينا البيدون هذاك. شوف كاين البيدون هذا حاجة باهيه، هذا راه يطبق، هاوليك كيفاش يطبق. دار 65,000 هكذا، وبالعلاج تاعو حاجة sophistiquée، حاجة ربي يبارك ما شاء الله. دار 65,000. زيد كاينه هذه les porte-manger تاع الولاد الصغار، هذه 18,000، 4 pièces 18,000، حاجة ما شاء الله. ال service تاع الماكلة دوك نعطي لكم الاخت، الله يبارك فيك وربي يحفظكم. سلعه وسومه ربي يحفظكم، كلش عندكم روعه، ربي يحفظكم، يهبلوا ربي يحفظكم ان شاء الله. زيد هذه 4 pièces قلنا لكم 18,000، فيها بزاف les couleurs. هاي ليك كيفاش تجي، يختلفوا les motifs بزاف. l'essentiel حنا نعطيو لكم لمحه برك باش تعرفوا. زيد كاينه هذه ثاني ب7,000. زيد كاينين هذم ب10,000. اروح يا يوسف، يوسف كاينه هكذا ثاني ب18,000. زيد افتحنا les porte-manger تاع الولاد، كاين هذه les porte-manger تاع الولاد هكذا راكم تلقاو صوالحهم لداخل هكذا ب18,000. افتح هذيك تشوف هكذا، هكذا ب18,000. فيها اولاد وفيها بنات، السعر 18,000. افتحنا هذه كاينين هكذا. شحال فيها pièces اصبر؟ ستة. هذه يجو فيها 6 pièces ب25,000، 6 pièces ب25,000 كيما هكذا. هات شوف هكذا، عاود ركب لها ال bouchon تاعها. ايه هكذا 6 ب25,000، تلقاها في l'emballage لهنا تاعها. هاي ليك امورات منظمة، قلنا لكم 6 pièces 25,000. كاينين les porte-manger هذا شحال فيها؟ فيها 4، 4 pièces ب15,000. زيد. ها كاين هكذا السلة تاع الكوزينة هذه 75,000. هكذا 75,000. كاينه هذه 85,000. كاين بزاف les couleurs. زيد ونروح. شو نظموا الفخار. كاينين هذا ثاني راهم دخلوا les couleurs تاعهم هذا ما شاء الله تاع 45,000. 3 pièces ب 45,000، حاجة باهيه ما شاء الله. هكذا 3 pièces ب 45,000، من الكبيرة حتى للصغيره 45,000. les couleurs ما شاء الله. زيد كاين هكذا ب 50,000. les couleurs هام ليك هكذا ب 50,000. les couleurs كيما راكم تشوفوا، فيها ال bleu، فيها الروج، فيها الموف، فيها ال blanc. كاين هكذا ثاني promotion زوج ب 30,000. زيد افتح، روح محمد. هكذا حط في الأرض. هكذا زوج ب 30,000. زيد les porte-manger تاع صغار هذا 45,000، حاجة باهية. كاينين هذا هذه 75 مشات انا ربي يبارك، هذه ما شاء الله. presse وكان نعطيكم presse. المهم تاع الولاد 45,000. زيد كاينين هذا من الطوابل 35,000. زيد ال presse وين راه؟ غنشوفوا ال presse بان تاع الطاليان هذا. كاين هذا تاع الطاليان دار 220، هذا تاع الطاليان حاجة باهيه ما شاء الله. هذا 210، هذا 210، هذا تاع الطاليان، هذا d'origine هذا 220. هاوليك هذا كبير 210 وهذا الصغير 220. صافي ال prix راه عمره لا يغلط. هذا هذه ثاني باهيه ما شاء الله، هذه دارت ب 30,000، فيها les couleurs ما شاء الله. هذه ب 30,000. ديك الساعة دوكا نعطوكم. زيد كش ما commentaire ما شفناهاش. هكذا ب 30,000. l'essentiel هذه راه فيها بزاف les couleurs خوتي، حاجة باهية 30,000. زيد ما عرفتش شوف نروحو من بعد نروحو للدزاز من هنا. طباصة ثاني راه كاين هذا 22,000، هذا 20,000 صغير فيه ال noir تاعو 20,000. كاين هذا 22,000، ال blanc هذا ثاني 22,000. كاين هذا 18، هذا ثاني 22. زيد كاين هكذا ثاني في ال promotion زوج ب 25,000، هكذا زوج ب 25,000. زيد كاين هكذا 18,000، هكذا 18,000. زيد كاين هذا ما بقناش منه، بقاونا 3 حبات مشينا ما شاء الله، هذا 30,000 مشينا ربي يبارك. هذا زيد كاين هكذا 25، فيه ال blanc فيه ال noir. كاين في ال carré هكذا ثاني 18 صحيح. زيد كاينين هذا 15,000. هذه 45,000. كاين هكذا 35,000. هذا جاموس، هذا جاموس ومغلف بالدزاز، حاجة باهية صافي ما يتكسر ما والو. هذا زيد افتحنا ال service تاع البن هذاك. اروح محمد دوكا نعطيكم شوية l'article ثاني. راه كاين l'article قوة ما شاء الله، بلاستيك ثاني راه كاين قوة ربي يبارك ما شاء الله. هاي لك ال service هذا complet تاع البن هذا، طاس وست كيسان، طاس وست كيسان ب 50,000. حمزة السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك أهلا خويا ربي يحفظك. مهراس، المهراس صغير ولا كبير الأخت؟ راه كاين صغير كيما هكذا، كاين كيما هكذا صغير، دار ب50,000. كاين الكبير كامل تاع الزبيطي والله هكذا دار 190,000، هكذا دار ب190,000، دار ب190,000 هكذا 190,000. كاين الصغير هذا تاع الثوم ولا هكذا تاع les épices ولا دار 50,000. المهم هذا service قلنا لكم 50,000، طاس وست كيسان 50,000. زيد قرعة وثلاث كيسان 35,000، قرعة وثلاث كيسان 35,000 في بازار الأميرات. الطاجين الحطة هاوليك 20,000. نعتنا les couleurs تشوف هكذا الطاجين خوتي ربي يبارك ما شاء الله. محمد روح تشوف لينا فوت منه. الطاجين هذا خوتي راه ب les couleurs، فيه كولرات ما شاء الله. كون فرغت لنا هذه البلاصة نحطو فيه صحي هكذا خوتي. الطاجين هذا هو مسبوق حاجة باهية هكذا أو ب20,000. هاي ليك تاع بريستيج. زيد معليش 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 يوسف راه راقد برا. هكذا ب20,000. ها واش رايكم؟ زيد كاين هكذا couleur هذه ثانية ما شاء الله دار ب20,000. زيد عطينا هذيك مازالو كاينين في الكرتون. هذا هاولي كاين هذا ال noir. شفت لي هذا يوسف ال rose صح. سقم الطاجين تاعو، سقم هذا بقى. ها هاوليك هكذا ب20,000. فيهم بزاف les couleurs. زيد كاين هكذا 12,000 حاجة ما شاء الله. حاج زين الله يبارك يبارك فيك ربي يحفظك حاج زين، ربي يجيب السوق ان شاء الله، ربي يفتح عليك حاج زين ربي يحفظك. هكذا ب12,000. زيد هكذا ب10,000 حاجة ما شاء الله. كاين هكذا ثاني هذه ب10,000 حاجة ما شاء الله تحفة ربي يبارك. بازار الأميرات عين والمان القوة تتكلم ربي يحفظك حجوج. كاين هكذا ثاني هكذا ب10,000. هذا ثاني راه ب10,000 حاجة ما شاء الله ربي يبارك. زيد هذا وريناه. كاين هكذا ثاني ب10,000. الرخا راه يدهش والله غير الرخا راه يدهش. كاين هكذا ثاني ب10,000 حاجة ما شاء الله. زيد كاينة couleur هكذا ثاني خلاف ب10,000 حاجة ما شاء الله. زيد كاين هذا ثاني في جديد 5,000 تاع هريسة ولا مايونيز ولا عفسة هكذا. quantité ثاني كاينة خيرات ما شاء الله. toujours كاين جديد، toujours كاين l'affaire في بازار الأميرات. مرحبا بكم. هكذا قلنا لكم 5,000. زيد كاين طاجين هكذا ثاني 10,000 فيه deux couleurs، deux couleurs. هذا السعر تاعو 10,000 وهذا ب20,000 فقط في بازار الأميرات. مرحبا بكم. زيد كاين هكذا في ال simple ثاني حاجة ما شاء الله دار ب7,000 حاجة ربي يبارك. كاين هكذا ثاني 7,000. كاين هكذا 7,000. زيد الرامكة هذه ثاني 10,000 تاع طياب بلا garantie تاعها حاجة ما شاء الله. هذه ثاني اعطيني هذيك الاخرى. هذه بلا garantie تاعها خوتي حاجة ما شاء الله بلا garantie دارت 8,000. هذه ثانية بلا garantie تاعها تتكسر هاتيها تدي صوارداك. هذه ب20,000 تاع طياب بلا garantie تاعها. زيد هذا ثاني بلا garantie تاعو 15,000 تاع طياب. زيد كاين هكذا ثاني 25,000 فخار. زيد هكذا ب20,000 فخار ثاني حاجة ما شاء الله 20,000. زيد افتح لنا قرعة من هذا خلي صاي صاي نحينا الكاس. لتر. القرعة هذه وافيه. خطره اللي فات جبنا لكم الصغيرة تاعها والكاس تاعها ب 35000. اليوم راهي كاينه الكبيرة تاعها والكاس تاعها ب 35000. هكذا قرعه وكاس تاعها ب 35000. وكاين القرعة الاخرى قرعه وثلاث كيسان ب 35000. les soupières ثاني راهم promotion. رخايدهاش في بازار الاميرات، كنا حاطينها ب 20000 راهي ب 15000 في بازار الاميرات. مرحبا بكم. الرخاء راهي دهش ب 15000 برك، 15000 برك فقط في بازار الاميرات. سلعه ربي يبارك. رفد لنا تشوف واحدة محمد، خلي الزوال يعيش. يلا madame soupière ب 15000. يلا مدام زيد عطينا الصغيرة تاعها. يلا مدام الصغيرة ب 10000. الرخاء دهش في بازار الاميرات. زيد نزيدوك حاجة، زيد نزيدوك حاجة. service soupière كيما هكذا وست غرفة تاعها ب 75000 في بازار الاميرات. عطينا الروس تاعها، وراهي الروس تاعها، شوفها لداخل. ال soupière قلنا لكم ال soupière وست غرفة تاعها ب 75000 فقط في بازار الاميرات. مرحبا بكم. زيد كاينه هذه البوله حاجة في جديد، ربي يبارك ما شاء الله. هكذا ب 10000، 10000 فقط في بازار الاميرات. مرحبا بكم. محمد زيد افتحنا ال service الاخر ترى. هكذا les soupières هذا راهم كبار ب 15000، 15000 فقط. هاوليك ال service هذا ثاني في جديد، service ما شاء الله. هذا 75000. soupière يا madame، soupière ست غرافة تاعها ب 75000. هكذا ثاني 75000، ست غرافة تاعها 75000. زيد هذا كون خليت روحه من هيك. هذا دوكا نعطوكم كامل les couleurs تاعهم. الحصالة هذه 8000، الحصالة هذه ب 8000، فيها بزاف les couleurs. دوكا نحكوكم من جهة l'article نعطوكم l'essentiel. هكذا راهي ب 8000، فيها بزاف les couleurs. هكذا حصالة هذه 8000، وكاينه الكبيرة تاعها ثاني فيها بزاف les couleurs. دوكا نعطوكم كيما راكم تشوفوا. افتح كاينه les porte-manger هذم داروا ب 40000. فتحنا شوية محمد. دوكا نجو l'article من هيك، روح برك. زيد كاينه porte-manger هذه تتغلق، حاجة باهيه ربي يبارك ما شاء الله. 40000، 40000 في بازار الاميرات. بازار الاميرات سلعه وسومه. كاينه هذه تاع الخبز، هذه حاجة ما شاء الله دارت 45000، حاجة ما شاء الله. هذه مشات لنا ربي يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم. زيد هات لنا حبه من هذه، هات لنا وحده مخ. كاينه هكذا ثاني 45000 تاع الحطب، وكاينه تاع البلاستيك، كاينه تاع الحطب وكاينه تاع البلاستيك. 45 45، وانتم واش تخيروا. هاي ليك حاجة ما شاء الله 45000. زيد كاينه هذه ب 25000. زيد حاجة ربي يبارك ما شاء الله. زيد كاينين هذم ثاني 3 ب 10000، يختلفوا les couleurs تاعهم. 3 ب 10000. بازار الاميرات toujours l'affaire، toujours بازار الاميرات. تحياتنا لبازار الاميرات عين والمان، تحياتنا لبازار الاميرات رقم 1 ورقم 2. ربي يحفظكم ان شاء الله. رانا نشوفوا السومه مليح. مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم. حنا الصدق والمصداقيه. كاينين هكذا ثاني ب 10000، الخروي دهش. زيد كاين هذا المعلاق ثاني ب 10000 كيما هذا معلاق ب 10000. كاينه هكذا ثاني ب 10000 تاع ماكياج والامورات هذوك 10000. زيد الفخار ثاني راه بقوة ربي يبارك ما شاء الله. روح تفيس. كاينه هكذا ثاني تاع طياب la garantie تاعها 45. روح تشوف زيد deuxième couleur تاعها 50,000 ب la garantie تاعها. زيد كلش ب la garantie تتكسر هاتيها. هذه ب50,000 ثاني ب la garantie تاعها. زيد يوسف هذه 60,000 ب la garantie تاعها يا مدام. زيد كاينه هذه حاجة ربي يبارك ما شاء الله دارت 85,000 ب la garantie تاعها. زيد كاينه هذه ب90,000 ثانية ب la garantie تاعها. زيد كلش ب la garantie. الا هزيتيها وطلقتيها وتكسرت حاجة اخرى. هذه راهي ب la garantie تاعها. هاي ليك هذه 150,000 حاجة ربي يبارك ما شاء الله. هذه 150,000. زيد المهم فخاره بقوة ثانية ربي يبارك. كاينه هذه deuxième couleur تاعها نفس الاولى اللي وريناها لكم درت 150. هذه ال deuxième couleur تاعها ثانية ب la garantie تاعها مدام. زيد هذا راه 3 pièces بالكسكاس تاعو 170,000 3 pièces. هكذا تولي soupière وهكذا هكذا تولي soupière ويجي كسكاس تاعها 170,000 ب la garantie تاعها حاجة ما شاء الله. زيد هذا العام رمضان برعاية الفخار ان شاء الله. ان شاء الله قاعد يتكوب ال live بالك عندك الاخ هايلين قدران تاع الشربه. مرحبا بكم. زيد كاينه هذه 180 ال soupière هذه ب 180 حاجة ربي يبارك ما شاء الله. جورج راه هذه ربي يبارك ما شاء الله حاجة solide و la garantie تاعها. عطينا هذيك كاينه صغيرة تاعها ثاني حاجة ما شاء الله ب la garantie تاعها درت 110,000 فقط في بازار الاميرات. مازال يدخل جديد، مازال يدخل جديد، مازال. هذه ثاني 100,000. زيد راه كاينه ثاني بضاعة ربي يبارك ما شاء الله راه داخله. اللي مش مابوني على صفحة بازار الاميرات رقم 1 وبازار الاميرات رقم 2 يابوني. مازال كاين l'affaire مازال كاين جديد. كاينه هذه ب 120 ثاني ما شاء الله. زيد كاينه هكذا في ال simple 75,000 ثاني تعطيها بيا مدام 75. زيد كاينه هكذا 110,000 ثاني تعطيها ب la garantie تاعها. كاينه صغيرة تاعها 75,000 تعطيها ب la garantie تاعها. زيد كاينه هذه ثاني ب50,000 ب la garantie تاعها. زيد عطينا هذيك. كاينه هذه درت ب100,000 ما شاء الله. هاي ليك 100,000 ب la garantie تاعها. عطينا ال simple تاعها كبيرة وصغيره. كاينه هكذا 60,000 تعطيها ب la garantie تاعها. زيد كاينه هكذا الصغيرة تاعها 45,000 وب la garantie تاعها. زيد كاينين هذم ثاني راهم promotion 7,500. زيد روحوكم للطاجين ثاني كاين سلعه ما شاء الله. هذه هذا مليح نوري لكم الطاجين كامل فيه la quantité تاعو. زيد كاين هكذا ب 190,000 تعطيها ب la garantie تاعو. كاين هكذا ب 100,000 ارفد ما يبانوش هكذا. هكذا ب 100,000 تعطيها ب la garantie تاعو حاجة ما شاء الله. زيد هذا الكبير تاعو، هذا الكبير تاعو دار 110,000، الكبير تاعو دار ب 110,000 تعطيها ب la garantie ثاني. كاين هذا ثاني ما شاء الله 110,000. زيد عطينا هذا. كاين هكذا ثاني ما شاء الله طاجين هذا 120,000. زيد كاين الكبير رفدنا هذه برك. كاين الكبير هذا 170. هذا كبير كامل في الطاجين دار 170,000. زيد اصلا ما جبنا les tailles تاعو 110 110. كاين هذا في الموايه تاعو 110,000. يختلفوا les couleurs، نتوما واش تحبوا تخيروا، هما la matière كامل la matière واحدة، الا لا زاد في السومه la matière مليح. كاين هكذا ثاني 85,000. زيد هذا ب50,000 صغير كامل. زيد طاجين هذا 50,000 تاع كسرو تاع مطلوع حامليك 50,000. كاين هكذا 120,000 ثاني باهي ربي يبارك. زيد هذا ثاني درب 160، حاجة ما شاء الله. هذا درب 160,000. المهم الفخار هذا كامل اللي وريناكم كامل فيهم la quantité. مرحبا بك. شد في يدك هذاك من تحت. هذا ب90,000 شده. كاين هذا ب70,000. زيد زيد ال service قلنا لكم تاع 75,000. هاوليك 75,000 soupière وست غرافة تاعها 75,000. زيد تاع les sanitaires ثاني ب40,000. هذه تحطب. زيد كاين هكذا ب10,000. زيد هم les couleurs تاعها ما شاء الله 10,000. زيد هذه فيها خمسة ب10,000، فيها les couleurs 5 ب10,000. زيد هذه يجو فيها 4 ب10,000، 4 ب10,000. ال paquet هكذا راكم تلقاو فيه 4 ب10,000. زيد هذا ثاني فيه 5 ب10,000، les couleurs تاعو ما شاء الله. زيد هذا 3 ب10,000. زيد روحوا من هيك. كاينه هذه ثاني 45,000 بالروة تاعها 45,000، الكبيرة تاعها 75,000 65. هذه 65,000 بالروة تاعها، وهذه 45,000. طلعوا لنا الضوء منها. طلعوا. كاينه هذه درت 95,000 ب les couleurs تاعها. هاي ليك تلقاوها هنا في l'emballage تاعها 95,000. كاين هكذا 3 pièces من الكبيرة حتى للصغيرة، 3 pièces ب20,000. زيد الحصالة الصغيرة قلنا لكم 8,000، هام les couleurs تاعها ما شاء الله 8,000. هذه الصغيرة كامل 8,000. هكذا ب8,000. المهم les couleurs فيها ما شاء الله، نتوما واش تحبوا تخيروا. سلعة ما شاء الله. هذه صغيرة 8,000، وراه كبيرة تاعها خلصتوها. خلصت كبيرة صح. زيد ال vase هذا، ال vase هذا راهو ب20,000 برك، 20,000 هكذا. هذا ال vase راهو ب20,000 في بازار الأميرات، 20,000 فقط، 20,000. في les motifs ثاني بزاف. المهم ال vase هذا راهو ب20,000 على بعضها. كاين هكذا ثاني في ال rond 20,000. يرحي هذا ثاني ب20,000. كاين هكذا ثاني ب20,000. هذا ال vase راهو ب20,000. اغتنموا الفرصة. هاوليك شحال كان 25، راهو ب20,000 فقط في بازار الأميرات. هاوليك فيه بزاف les motifs 20,000. زيد كاين هذا ثاني ب20,000. هاوليك فيه motif ات ما شاء الله خوتي. نتوما واش تحبوا تخيروا، l'essentiel prix راهو ب20,000. كاين هذا ثاني هو في جديد ب20,000، couleur خلاف، quantité ثاني كاينه ما شاء الله. هكذا اعطيني شوف ال motif تاعو كاع، اعطيني هذوك كامل. اروح شوف محمد، حطها محمد شوف. ارحي حط ست ست. هكذا ال vase هذا راح نعطيكم كامل ب20,000، فيه ال rond فيه carré وفيه بزاف les motifs، نتوما واش تحبوا تخيروا. حتى هذاك محمد راهو لي، هذوك ثلاثة لي en face، حتى ان هذاك راهو لي. هاي زيد راه مازالو motif ات تحت ال blanc هذاك راهو ال rond. زيد نعطيهم كامل les motifs. دمتم متألقين ربي يحفظكم ان شاء الله. هكذا خوتي، مهم فيه بزاف les motifs، نعطيكم لمحه برك. هذا ال vase كامل ب20,000 فقط في بازار الاميرات. ادعونا بالتوفيق برك وجزاكم الله خير. هكذا هذا ال vase راهو ب20,000 فقط في بازار الاميرات. ال quantité ثاني كاينه ما شاء الله، لا 25 لا والو، لا 25 لا 30، 20,000 برك، 20,000 برك. ارحل الزوالي زيد صحيح. استغفر الله. هكذا خوتي، j'aime و partage على صفحة بازار الأميرات رقم 1، و j'aime و partage على صفحة بازار الأميرات رقم 2، و j'aime و partage على صفحة بازار الأميرات عين المان سطيف. وجزاكم الله خير والسلام عليكم.